بونجور لي فيتير ايكونوميست، مرحبا بكم في قناة بريدج اوف نوليدج. كما شفتوا في العنوان ديال الفيديو، اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو ماركتينغ فوندامونتال. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا نوسيون دي ماركتينغ، ليفوليسيون هيستوريك دي ماركتينغ اي لا ديمارش ماركتينغ. نبداو على بركة الله. اول حاجه غادي نشوفوها في هذا الفيديو هذا هي la notion du marketing. Le marketing est l'ensemble des techniques commerciales qui ont pour but de prévoir, constater, susciter ou renouveler ou stimuler les besoins de consommateurs et adapter de manière continue l'appareil productif et commercial aux besoins ainsi déterminés. يعني الماركتينغ أو التسويق باللغة العربية هو مجموعة من التقنيات التجارية اللي الهدف منها هو استخلاص وتوقع وتجديد الحاجيات ديال المستهلك. هذه كانت ان ديفينيسيون تري سامبل، جيسبر كلشي يقدر يفهمها ان شاء الله. بالنسبه ليفوليسيون هيستوريك دي ماركتينغ، ليفوليسيون هيستوريك دي ماركتينغ داز من 3 ديال المراحل الاساسيه اللي هما لوبتيك دو برودكسيون، لوبتيك دو فونت اي لوبتيك ميركاتيك. غادي نبداو بأول واحد اللي هو l'optique de production. Suite de la Deuxième Guerre mondiale, la situation économique était caractérisée par une insuffisance de l'offre et une pénurie de certains produits. C'est pourquoi on assistait au développement de production de masse. En effet, les entreprises privilégient la production puisqu'elle est certain de vendre. يعني من بعد الحرب العالمية الثانية لا سيتياسيون ايكونوميك كانت كتميز بالندرة وقلة العرض، لهذا كانوا لي زونتربريز كيعتمدوا على لا برودكسيون دو ماس، يعني كينتجوا غير باش يبيعوا، وكانوا كينتجوا كمية كبيرة بزاف، يعني كان الهدف هنايا هو البيع فقط. هنا بالذات فين ظهر لو فورديزم، حيت فورد كانت كتصنع دي فواتير في لون واحد اللي هو لون نوار. لا دوزيام اوبتيك اللي هو لوبتيك دو فونت. Le nombre d'entreprises augmente, la concurrence devient vive et l'offre devient supérieure à la demande. Cependant, on reste dans une optique de production. On produit d'abord, puis on s'efforce de persuader le consommateur d'acheter. يعني عدد الشركات بدا كيرتفع، هذا الشيء ادى لظهور المنافسة بين لي زونتربريز، العرض ولا أكثر من الطلب، وبما أنه كاينة ان كونكورونس فلي زونتربريز ولاو كيفكروا كيفاش يخليو لو كونسوماتور باش يشري. ثالثا وأخيرا l'optique mercatique. La demande devient largement satisfaite et l'attitude du consommateur change. Le client devient le centre d'intérêt de l'entreprise et le producteur trouve dans l'obligation d'adapter son offre au créneau de la clientèle. هاد l'optique هادي السلوك ولا le comportement du consommateur تبدل. La demande devient largement satisfaite par l'offre. Le client devient le centre d'intérêt de l'entreprise. هنا بدات فين ظهر لو تويوتيزم. كيف ما كتعرفوا تويوتا كتصنع دي فواتير على دوموند دي كليون وكيف ما بغاها هو. اخر حاجه غادي نطرقوا ليها في هذا الفيديو هذا ان شاء الله هو لا ديمارش ماركتينغ. يعني كيفاش لو ماركتينغ السيروره ديالو كيفاش كتتم. السيروره ديال الماركتينغ كتتم عبر 4 ديال المراحل اساسيه اللي هما لو ماركتينغ ديتيد، لو ماركتينغ استراتيجيك، لو ماركتينغ ميكست et dernièrement le contrôle. في لو ماركتينغ ديتيد كنديرو دي زيتيد دو مارشي اللي هما
trois types, les études documentaires et les études qualitatives et quantitatives. غادي نشوفهم دي فيديو آخرين إن شاء الله. Après, كندوزو le marketing stratégique. Le marketing stratégique اللي فيه trois stratégies اللي هما la segmentation, le ciblage et le positionnement. وحتى هما إن شاء الله غادي نشوفو في دي فيديو آخرين قريبا إن شاء الله. من بعد كندوزو لي زاكسيون اللي فيهم لو ماركتينغ ميكست. هنا غادي نهضرو على لي 4 بي: لا بوليتيك دو برودوي، لا بوليتيك دو بري، لا بوليتيك دو كومونيكاسيون اي لا بوليتيك دو ديستريبيسيون. من بعد ملي كنديرو هاد لي زاكسيون هادو كندوزو لا فاز دو كونترول. في لا فاز دو كونترول اللي كنشوفو فيها l'écart entre les réalisations et les prévisions.